الراجل اليوم ولا عنده واحد الوعي كبير وعارف باللي المهر والمصاريف اللي ولات فوق اللزوم ماشي دليل على القيمة ديال الزواج، فبالعكس هي دليل على أن العلاقة بدات بواحد الشكل خاطئ. فالراجل العاقل ما كيشريش الحب بالفلوس، وكيعرف باللي اللي باغية كشخص ما غاديش تحط قدامه شروط، وهاد الشروط هي نفسها اللي تقدر تدخلو في واحد الدوامة وواحد الأشياء اللي هو في غنى عليها. فالوعي الرجولي اليوم كيقول خاص الراجل دائما يمشي على القد ديالو ويمشي بواحد النية، ما يدخلش لواحد المشروع اللي هو مبني على الاستنزاف من الأول، حيت الزواج شراكة ماشي فاتورة. فنتمنى الرسالة تكون واضحة للأصدقاء، واللي ما مابونيش في القناة يتابونا في القناة باش يتوصل دائما بجديد الأخبار.